ومن بعد قريت في فيسبوك بلي كان عندك réunion، جيت هنا، درنا une grande fête، درنا une grande fête. ما شاء الله. درنا trois quatre télévisions اللي les autorités جاو، وليد الزياس ديال مادية، كما يقول لك الدعم، درنا دعم معنوي. وانت موسم كنت. نعم، باش تكون كاع الناس يحبوا هذه القضيه، beaucoup beaucoup. بصح الاسم تاعك يكون طايب، ي profiter l'occasion la présence تاعك. جاو، الحمد لله، جاو جينا على l'hôpital مصطفى opération. هذا c'est un grand joueur، c'est un gaucher، c'est un bon gaucher. يكون عندك ان شاء الله. اسمح لي. لا، ماشي محرز، يخرج خالد. قلنا عنده joueur gaucher. Un bon. معلش، واه صحيح. يكون une belle frappe، une belle frappe، une belle frappe. هذا السنين لهنايا. C'est un très intelligent. ان شاء الله ربي يسلمك، تستاهل الدعم تاعك في اسبانيا. انا غادي نقدم لك هديه خارج من جدك، سي جدك، وغادي نوجد لك نهار. لا لا لا. ça fait plaisir شيخ. كي درتو عليه، الحمد لله. c'est bon شيخ، ربي يحفظك شيخ، ça fait plaisir، ربي يحفظك لينا. نهار اللي يدير l'opération. يديرها؟ قريب. d'ici 15 jours ولا. 10 jours ولا 15 jours ما يدير. نكونش انا. ان شاء الله نتمنى له. ربي يشافيه ان شاء الله. دير l'opération تاعك، دير ال courage وتولي تلعب وتكون un grand joueur ان شاء الله. ربي يحفظك. وثاني لازم القراية ثاني. ال football ماشي غير ال football، لازم القراية. يقرا مليح. يقرا مليح. ده 15 mille la moyenne. تاع ولاد الصغارين، وهذه كيما نقول لك un petit cadeau، بصح بالقلب، رانا نجيبو لك بالقلب. هذا بارك le الله. club تاعنا، c'est un petit club، cadeau يقدمه لك. سنين لهنا اي. ما قام بالك باغي. اي صح.